إبراهيم، لكنها الآن تختار العراق بأمر من أيمن حسين، بأمر من أيمن حسين. تختار العراق، تختار الأسود. هي مو بكيفها، مو بكيفها، هي بكيف العراقيين، هي بكيف أسود الرافدين، هي بكيف المدرجات، هي بكيف الجمهور، هي بكيف المهاجم الرقم 18 يحرك ال 18. الله يا أيمن، هكذا كان يفعل يونس، هكذا كان يسجل حسين السعيد، هكذا يختارها وتختاره، هكذا تصطدم، هكذا تستقر، هكذا يفرح العراقيون مرة أخرى. الهفوة من جديد من دفاعات المنتخب القطري، يا له من ضغط، إنهم يضغطون على كل لاعب، يحصلون على الكرة، يتقدمون من جديد. أيمن حسين يصوب، يتغير اتجاهها ليعود اتجاه العراق، ليعود اتجاه العراق. 2-1 مشاهدينا متابعينا.